كما كتشوفوا معنا خوتي، هاد السيد هذا متواجد في سوق صالحين. المحل ديالو خوت هو هذا. السمية خويا ديال الحانوت، السمية les frères. سولوا على les frères الخوت في سوق صالحين، راه تلقاو عنده. المهم هاد طور شارك معكم دابا، الثمن مناسب. راه باقي لك صلاح المحل كما كتشوفوا معنا، مازال غادي يجيب جديد ان شاء الله. والله يسخر الامور. نشوفوا معنا كاين شي الماكلة والدواء ديال الطيور، ياك كلشي كاين اخويا. كتشوفوا معنا الادوية ديال الطيور، اللي بغى يعشاني ويتهلا في الطيور ديالو راه كاين الادوية ديالهم وكاين حتى الماكلة ديالهم باش ما يمرضوش ليه، راك عارف كل حاجة والثمن ديالها هنا. هادشي خلي شي فيديو اخر ان شاء الله دابا نشارك معكم الاشمينه ديالي. مرحبا اخويا، اش قاد المحل ان شاء الله راه نشارك معكم اخويا هاد المحل. مرحبا اخويا، الله يسخر الامور. مرحبا، الله يسخر الامور، تبارك الله عليك، الله يعاونك. القناة ديالك السبت ديال القناة. السلام، كاين مرضي هاني حساب كادو. السبت غادي نديرو معاك. مرحبا. كما كتشوف معنا الخوت، هذا محل واحد اخر كما كتشوف معنا، déjà كنت صورت واحد النهار هنا في سوق صالحين الخوت. المهم الثمن ديال ال perroche كيقول فيها خوت 40 درهم. كتشوف الوينات ما شاء الله، الثمن مناسب 40 درهم الخوت. شوف معنا الخوت ما شاء الله الوينات زوينين. couple 43 تقريبا 80 درهم. بالنسبة للكالوبسات الخوت هذا ثمن 300 درهم، couple ب 600 درهم الكالوبسات. شوف معنا ال perroche ب 40 درهم. شاف الوينات ما شاء الله. شوف معنا ال couple ديال الكنار. couple ديال 200 درهم. هذا الملقب مايسترو. شنو غالب الثمن شوية، ولا سولت الثمن شحال. شوفوا هذا باللوين، شوف معنا ما شاء الله هذا ال perroche. بالنسبة لل zèbre، ال zèbre شحال 40 درهم. شنو هو perroche ال zèbre 40 درهم، ثمن مناسب. مشكل اليوم الخوت يلاه. واحد المحل اخر اخويا كما كتشوف معنا عند الطيور. ما نقولش لكم الثمن، ما بغاش يقول الثمن شحال. هذا ال couple ديال الكالوبسات اخويا. ونخليكم فرجوا ممتعة الخوت، تفرجوا معنا. كاين انواع واشكال ديال الطيور. محمد معلومة، شنو محمد معلومة؟ تقريبا واصل دابا 7000 كافي. 7000.